اجي تشوف معايا الصالون المغربي ورجعتكم زمان يا زمان، الطلميطه والخديه بحال بحال وباللون الاحمر الملكي ودخل فيه شوية ديال le vert. جمعه مباركة بالصحة والسلامة والعافيه، الله يكمل علينا بخير وكمل على اختي مليكة حتى هي بخير. جينا طنجه الغزالة العالية، سيده من اسفي الله يحفظها، حنا مازالين اسفي، صوبوا في اسفي وحنا مازالين اسفي واخا في طنجه. عقلوا على هاد الدار، les détails ديالها اللي غنوريكم. اجي عندي البيت الاولاني خويا الياس هو هذا، عقلوا عليه مزيان وشوفوا هاد الدار كي كانت. شوف معايا هاد الصالون ها هو، شوفوا مزيان، شوفوا معايا هاد la réception، شوفوا معايا هاد ال couloir، عقلوا عليه مزيان، وشوفوا معايا هاد la chambre à coucher. اذا ان شاء الله يا ربي يوفقنا للخير، غنديروا معاها un délai ديال un mois، شهر. الله يوفقنا للخير، عقبال شي client زوين بحال هاد السيدة الله يحفظها. السلام عليكم. والله حتى انا موجود، وعيدكم مبارك سعيد بالصحة والسلامة والعافيه، جميع المتمنيات المغاربة كاملين المسلمين في انحاء العالم والجاليه الله يحفظهم، والمغاربة جميعا الله يخلينا ويخليكم على خير. امين. اليوم كنتواجدوا مدينة طنجه، الا بقيتوا عاقلين. طنجة. رجعوا للوراء شويه، الجالية المقيمه بالديار الفرنسيه، داك الثقة اللي تتوضعوا فينا وتعطيونا السويرتات ديال الدار، حنا اليوم فيها. خالد زايد القدام وزيد الامام، وبالتوفيق جميعا. امين. ولا لي حشمنا لا بين ايديك وبين خلقك. امين. اجي معايا نبدا لك. بداية بدا بهاد الدخلة. ياك عجباتك؟ هاد ال couloir. ديما هذا. تبارك الله couloir. ديما مزيان. والحمد لله. انتم تتشوفوا واحد الجمالية، واحد ما شاء الله. الاناقة جميلة جدا. على اليمين نبداو. ديالك la chambre يا اللي بيسي. تيتمناها كل حبيب في نكهة خاصه. واليوم الحمد لله وصلنا للمبتغى، وصلنا الاهداف ديالنا. شنو هما؟ هما هاد الحمد لله. البيوتا ولا les salons ولا كل شيء ما يتعلق بالمنزل المغربي. هاد السيدة الله يحفظها درنا لها واحد الخطوة اصلاحات باش يعرفوا الناس كلهم شنو فيها. فيها l'électricité وفيها la peinture وفيها la décoration ديال المنزل كله. حمام ما درناهمش و la cuisine ما درناهمش، على حسب الامكانيات ديال الناس. كاين اللي زائد les portes. ديال les portes، اتفق معاك. هادشي علاش درناهم على حسب الامكانيات، كل واحد تيمشي على حسب ال budget ديالو. اليوم جينا فرشنا لها deux salons، chambre à coucher، واحد la réception زوينه، الدار انيقه جدا. اللي ما صوبناش les portes واللي ما صوبناش الحمامات و la cuisine. هاد la couleur اللي تتحمقني انا، هاد اللي تنموت عليها، هذا كل نوبه. الا لاحظتيو هاد الايام خويا الياس تيرمي لكم بعض الفيديوهات ومقتطفات من بيوت النعاس. الحمد لله. نتوما اللي قولوا لي كل نوبه تنعطيكم منظر وكل نوبه تنعطيكم شكل جميل جدا. نتمنى كل حبيب وخا صغير البيت يعني قدرتي تخرج منه ب l'habillage يعني ب la chaise. ب la chaise، ب la انت chaise. خويا الياس اللي غتصور لهم داكشي زوين. يجي من بعد داكشي يجي إن شاء داكشي الله. مزيان. تجي معايا تشوف. يلا على اجي بركة معايا. الله. عرفتي راه كلشي كيساين الصالون بالله. ياك. خالد باش من لون يجينا عاوتاني. غايجي ان شاء الله بالجديد، غنجيكم نرجعوا ليام زمان. وهنا لا بقيتو عاقلين هاد البلاصة كنا تنفكروا واش نديروا salle à manger، واش نديروا جليسه زوينة en face le salon marocain. هاد البلاصة هذا درنا فيها un fauteuil تقريبا فيها 2 متر و90، درنا فيها fauteuil ديال 2 متر 50، وخلينا واحد شوية د le vide من هنا ومن هنا، ودرنا واحد la pouf زوينه، ودرنا une petite table و tapis و le rideau wave، ودرنا واحد lisse زوينة باش ضوينا على هاد البلاصة. اجي تشوف معايا الصالون المغربي ورجعتكم زمان يا زمان، الطلميطه والخديه بحال بحال وباللون الاحمر الملكي ودخل فيه شوية ديال le vert. دخل لهم خويا الياس على بركة. والزربيه حمراء تتولول. الله الله الله. وقول الله لي الله الله الله. كي جاك الله هادشي؟ الله الله الله. شحال ما شفنا. دخلنا، لا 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 سي والله إلا صور. شحال. والله بغيت نشوف انا معاك والله. شحال ما شفنا هاد. لا حشمنا شحال هادي ما شتي، اقسم بجلاله ما شاء الله. الرحمن الى هاد السيدة ما قالت لي اش من توب ولا اش من زواقه ولا اش من نوع ولا شنو غديري في الطلميطه ولا شنو غديري في الخديه ولا اش من habillage ولا اش من تريه واش من عود. يشهد الله عليا ما قالت لي حتى كلمه. قلت لي خويا خالد انا وضعت فيك الثقة، جيت من فرنسا عطيتك السويتات، اليوم جات من فرنسا وغنمدوا لها السويتات ونعطيوها دار. انت قول لي خويا الياس كي جاك؟ لا لا ما شاء الله، والله ابدعت في هذا اللون. دخلنا ان شاء الله. ها هما عاوتاني غيمشيو للاحمر عاوتاني، خالد مشى للاحمر. حمر جميل ولا اللي حشمنا زوين بزاف. شوية سمحوا لي كاين شوية التعب تاع السفل عندي، عييت النهار كله وحنا في تمام. زائد وداك الشيء. الفطور ما فطرناش مزيان. ولكن الحمد لله. ديال الفطور ديال الصباح ولا ديال العشيه؟ ديال الليل. كي جاك هادشي؟ لا شوف. الحمد لله. معقول. والله. الله يعطيك والله، السر. والله. غدير لهم واحد الدويره هنا. ياك. وعطوا لهم ودير لهم داك الدخلة داكشي ديال الاله ديال الناس. اللي الناي. وري لهم يلا. داكشي يشوفوا على بركة وفرجوهم الله. على هادشي. يلا. كي جاك اخويا الياس؟ خلينا اراء التعاليق. لا، ما الخضر شاء الله. والاحمر الملكي. احمر. ما شاء لا الله. مخوش. ها غزال. الله يعطيك الصحة. اجي معايا تشوف لي يا بسم هاد الله. ال séjour اللي قلنا شنو غيواتيه. يواتيه هو اللي درنا في ال showroom عندنا وتمنيتو لهاد السيده. يعني هذا هو اللي كاين في ال showroom. هو اللي كاين في ال showroom. درنا لها هاد البلاصة زوينة جميله، بيت صغيور ولكن انيق بالطبيله ديالو بالزريبيه ديالو وداك الشيء في المتناول اللي حشمنا. مغربية. ها كي جاك هادشي؟ لا لا، ما شاء الله. دخلنا ان شاء والله الله. تستاهل. ها صح شمس. وهذا الشيء علاش بغينا ندير لكم هاد العيد انتظار المبارك لا سعيد cuisine ان شاء الله، والبيبان ان شاء الله من ولا بعد portes حتى هما. ان شاء الله. الله يسهل عليها، الله يوفقها للخير. اذا هاد الدار باش تعرفوها ما فيهاش بزاف، فيها تقريبا 75 او 80 متر، صغيرة متيوله زوينه، salon marocain قبالتو réception زوينه، chambre زوينة حتى هي رويميه، بيت النعاس، couloir اللي كان فاد مع الدخلة تبارك الله كي تيبان جميل. ما شاء الله. الله يوفقنا للخير وان شاء الله يا ربي نهار العيد، ثاني عيد وثالث عيد، غنتواجد في منطقة الجنوب. الناس ديال اكادير لا بقيتو عاقلين، كنا جينا عندكم فرحتوا بينا نهار العيد وفرشوا عندنا ناس. انا جاي عندكم، رحبوا بيا الا بغيتيو. الناس لا، ديال غير رحبوا إن شاء الناس ديال الجنوب. لا، لا، إن شاء الله الله. يحفظهم. غيطلعوا بعض المقتطفات خويا الياس، الحال. تعرف شنو جهزنا في النواحي ديال اكادير. ان شاء الله نهار العيد غنكون ان شاء الله تما، عندي 3 ايام ولا 4 ايام، غنجي نشوفكم ونتواجد معكم. واللي بغى اي طلب شي واحد ولا بغى يشوفني ولا بغى اي حاجة، انا راه الاشاره. او ياخذ مرحبا. rendez-vous بعدا، يقدر يدخل ال site www. ياخذ rendez-vous ولا صيفط لي message par WhatsApp ب la date بالساعه. تتعجبني صافي. اخويا الياس. يعني نوضحوا لهم ياك. باش الناس لا لا حشمنا، راك سهلوا انتم عليهم. شتي والحمد لله زدنا للقدام ومازال نزيدوا للقدام ومازال نفرحوكم ومازال نسعدوكم ومازال ان شاء الله حنا معاكم من دار لدار، من البيت للبيت، من صالون لصالون، من اي حاجه، من cuisine، اي حاجة طلبتيوها عند خالد راه الاشاره. تنتمنى لكم كل خير وكل التوفيق وما نطولش عليكم بزاف. هذا هي فطور ديال العيد، داكشي إن شاء الله، زوين، داكشي خفيف. فيديو. الله يهلي يحشمنا. آمين. الله يوفقنا للخير. عيدكم مبارك سعيد بالصحة والسلامة والعافية. تبارك الله عليكم.